نحط لكم صور لاول مرة راح نحطها. هذه انا en 2016 في عرس ساره اختي، واش درت؟ ورحت لبست برنوس بدرون خيط الروح، درت coiffe brochet coiffe make-up كيما تاع العرايس، ورحت تصدرت في عرس ساره. ومازالها للدوك في المناسبات والاعياد تحكيها لكاع الفاميليا، كاع صحابنا وكاع في الجماعات والقعدات تحكيها للناس كاع، تقول لهم مايا اختي في عرسي تصدرت. وكي لحقت ال camerawoman عند الباب باش تصور العروسة، لقات وحده داخله بالبرنوس، حسبت لها العروسة بدات تصور فيها. كي طلعت انا راسي قالت لي انت العروسة، انت ساره؟ قلت لها لا لا، هاي اللي كتجي في طوموبيل. قالت لي علاش لابسه البرنوس؟ قلت لها حنا في عاداتنا كاع لبسوا البرنوس، تسالين حنا ما عندنا لا عادات لبسوا البرنوس لا والو، غير نخرج. شاهد البرنوس لبستو يا اختي، تساليني. هاي التصويره راني حشمانه كي نحطها لكم، يا ودي عندي واحد التصاور weird مانيش حابة نحطهم كاع.